صافي، قلت لي انا غنحل عليها. غير حليت الثلاجه وبدا تيطرش عليا الدم. انا بالخلعه خرجت تنجري، ما فكرت كاع في الوالد. خرجت حدا الباب لقيت السيكوريتي ديال السبيطار، قال لي اش كدير هنايا وهاد الدم منين جا؟ انا دابا غادي نبلغ بيك البوليس. جاوبت واش حماقيتي؟ كيفاش غتبلغ البوليس وحنا سمعنا من البارح الكلب وجاي تيجري قصده؟ انا غير شفتو هربت وداك الكلب نقز على داك الحارس وبدا تيعض ليه في عنقو حتى طاح. انا ملي شفت داك المنظر بقيت غير كنجري، كنت خايف وخايف بزاف. شويه تفكرت الوالد ورجعت وانا نسمع الغوات. هاد الصوت ما غريبش عليا، هذا صوت الوالد. بديت تنجري ولقيت داك الكلب كيعض في الوالد والوالد غرق في الدمايات. شويه وهي تبان ليا ديك المرا تتزحف ووجهها مشوه. انا منين شفت داك المنظر سخفت وما بقيت عاقل على والو. حليت عينيا لقيت راسي في السبيطار. انا اش كندير هنايا وفين هو الوالد؟ هو يدخل الطبيب قال لي على سلامتك. جاوبتو اش كندير هنايا وفين هو الوالد؟ قال لي شوف ولدي، انت راه يومين هادي وانت هنايا من بعد ما شعلت العافيه في المشرحه والوالد ديالك مات الله يرحمه. الله يصبرك ولدي. انا بقيت غير كنشوف فيهم صدوم، ما يمكنش الاب ديالي مات. بقيت كنغوت بهستيريا، ديك السيده هي السبب، ديك السيده هي السبب. حتى جات واحد الممرضه ودكات ليا الابره. الغد ليه جات الام ديالي وخويا. الوالده ديالي كانت منهاره وما قادة حتى تدوي. المهم بقاو معايا واحد شويه وهما يمشيو. في العشيه خرجت كنتسللت من السبيطار، خرجت من الباب اللوراني بقيت كنجري حتى وصلت للبلاصه فين كيكونوا سيارات الاسعاف. لقيت واحد السيد تما، سلمت عليه وبديت تنسولو على داك السيد اللي جاب الجثه اول مره. بديت تندوي معاه حتى عطاني سميتو والعنوان ديالو وقال لي بلي ما بقاش خدام معانا ولا من عازلو دخل في حاله اكتئاب وحتى واحد ما عرف شنو السبب. غير كملت معاه الهضره مشيت ديريكت لعندو. وصلت حدا باب الدار دقيت عليه مره جوج، حل ليا الباب ونسلم عليه. قلت ليه باغي ندوي معاك الشريف في واحد الموضوع الا كان ممكن. قال لي دخل نهضروا لداخل. المهم دخلنا جلسنا بديت تندوي معاه وانا نقول ليه واش عاقل على واحد النهار جبتي لينا واحد الجثه في النهار الفلاني انا والوالد في المسرح الفلانيه. جاوبني عارف ديك المسرحه ولكن ما عقلتش عليك. قلت ليه انا بغيت غير نسولك على واحد الجثه. قال لي اولدي شحال قالت لي نعقل، شحال من جثه هزيت وحطيت. بديت تنفكرو شويه بشويه وعطيتو المواصفات. غير تفكرا هو يوقف وقال لي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم خرج من داري وبدا تيغوت. انا متفاجئت بردة الفعل ديالو، بالعكس عاد تاكد بلي هذا الراجل عارف شي حاجه. بديت تنهتني فيه، قلت ليه عاود لي عليها وهو يرفض. وانا نعاود ليه كاع داكشي اللي طرا ليا من نهار جات ديك الجثه. هو يقول لي نصيحه ليك ولدي، تخلص من ديك الجثه، ديك المراه شيطانه اللي دخلت في حياته كتقلبها ليه. المهم انا دابا نعاود ليك عليها. في واحد النهار كانوا الناس مجموعين على واحد المبنى كلها كتحرق. انا كنت تما في سياره الاسعاف وكنتسنى رجال المطائف يجيو، والناس كلهم مخلوعين وكيقولوا اليوم غادي تقتلنا راها مرا ملعونه. انا ما فهمت والو. شويه جات سياره الاطفاء وبداو تيطفيو بديك العافيه، ولكن والو. يالله العافيه كتزاد تشعل والناس اللي ساكنين في المبنى كيغوتوا باش يعتقوهم. شويه خرجت واحد المراه كلها محروقه وهزه كتاف في يديها والناس كيقولوا ليها ها هي الشيطانه خرجات، ها هي خرجات. واحد شويه فقدت حاسه السمع، ما بقيت كنسمع لا غوات لا والو، وحتى الناس اللي معايا ما كيسمعوا والو، غير كنشوفو صافي. والناس بداو تيضربوا في ودنيهم، يعني هادشي اللي واقع ليا واقع ليهم حتى هما. شويه سمعنا واحد الغوته كتخلع، تماك رجع لنا السمع وديك السيده جالسه كتقرا في داك الكتاب، وحنا بدينا كنسمعوا الغوات بحال شي واحد كيتعذب. شويه الناس اللي كاينين في المبنى تينقزوا من الشراجم واحد بواحد، الناس ما بقاو فاهمين والو.
كاين اللي سخاف، كاين اللي هرب، كاين اللي واقف ما فاهم والو. اما انا خلاص بقيت غير مصدوم وما قادرين نديرو والو. شويه ديك المرا بدات تتغوت وهي تاح على الارض. في ديك اللحظه طفات العافيه. داك المنظر عمرني يا ولدي ننساه طول حياتي. بالنسبه لي زومبيلونس بداو تيهزو الجثث وانا بقيت مسمر في بلاصتي. حتى قال لي صاحبي واش انت غتبقى واقف في بلاصتك؟ يلا غنهزو ديك الجثه ديال ديك المرا اللي بقات. هزينا الجثه وانا قلبي ما مرتاحش، طريق كامل وانا مخلوع. شويه حسيت بحال ديك الجثه كتحرك وصاحبي ما حس بوالو وجالس كيعاود ليا على داكشي اللي طرا. وانا نشعل القران في الراديو. شويه وهو يطفى بوحدو. بغيت نعاود نشعلو ولكن ما بغاش. دابست معاه والو. هزيت عينيا في المرايه وانا نشوفها وجهها كله محروق وعامر بالدم وعينيها مركزين فيا. دورت وجهي نشوف عاوتاني ولكن كلشي هو هداك. بديت كنترعد غير بوحدي. المهم ملي وصلنا للمشرحه عندك حسيت بحال حيد عليا واحد الحمل ثقيل فوق ظهري. ملي رجعت للدار بديت تنفكر في كاع داكشي اللي وقع وشدني الفضول ودرني راسي بحال كنت دابا باغي تعرف كلشي. شكون ديك السيده؟ لغت ليه مشيت لديك البلاصه اللي وقع فيها الحريق. سولت شي ناس وقلت لهم انا من البوليس وباغي نعرف شي معلومات على ديك السيده، ولكن هما ما كانوا عارفين عليها والو من غير انهم كيقولوا عليها المراه الشيطانه. وحتى والديها كيقولوا عليها انها ملعونه لانها نهار تزاد جابت ليهم النحس. الصراحه هاد المعلومات ما شبعوش الفضول ديالي. المهم رجعت للدار، مشيت باش نتوضا، درت الماء في المقراج شويه هو تشعل العافيه. بديت تنكب الماء على العافيه ولكن والو، عاد كتزاد تشعل. شويه بديت تنسمع صوت بحال شي واحد كيتدب ولا شي حاجه بحال هكا. فديك اللحظه بديت تنقرا القران حتى طفات بوحدها. تماك عرفت بلي هادشي اللي وقع ليا ماشي عادي. مشيت للحمام باش نتوضا وحسيت بحال شي حد ورايا. قلبي تيضرب بالجهد والسخونيه طلعت معايا. دورت وجهي وهي تبان ليا المرا. بانت ليا ديك المرا اللي شعلات فيها العافيه. خرجت من الحمام وبقيت تنجري ومشيت عند جاري اللي هو صاحبي مسنين هادي. بديت تندق عليه وتنغوت حل الباب حل الباب. يوف حل الباب قال لي مالو جاك صفر. جاوبتو والو غير عيان شي شويه وبغيتك تبات معايا. وافقي بات معايا. المهم مشى معايا قعدنا في الدار تنضحكو تنحاول نتلف الوقت. وصلت ديك 9 نض باش نمشي نعس حيتاش كنت عيان بزاف. نعست انا في بيت النعاس وعبد المجيد اللي صاحبي نعس في الصالون. شويه بديت تنحس بشي حريق في ظهري. ملي بغيت نوض نشوف اش بيا ما قديتش بحال مكتفني شي واحد. بديت تنغوت ونعيط على صاحبي وجا مسكين كيجري خير شافني هو يتخلع وبدا تيقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اش هادشي؟ كان ظهري كله مشرط ودمايات. هزني وداني لاقرب سبيطار عالجوني وعطاوني شي مسكنات وشي بوماضه باش نديرها في ظهري. المهم رجعت وانا وعبد المجيد بدا تيسول فيا على شكون دار فيا هاد الحاله. جاوبتو بلي حتى انا ما فاهم والو. وانا نقول ليه صافي غير بات في داركم، ولكن هو ما بغاش يخليني بوحدي. مشيت نعس في بيتي. يا الله بغيت نغمض عينيا وهو يجي عندي عبد المجيد قال لي واش عندك شي مشاش في الدار؟ قلت ليه لا. قال لي ايوا اجي تشوف. مشيت معاه لقيت الزغوب ديال المشاش في الارض وثلاثه ديال الفيران ميتين. وانا نقول ليه شوف عبد المجيد غدا ان شاء الله نعاود لك كلشي. وهو يقول لي من الاحسن نباتو في داري حيت هادشي اللي كيوقع في هاد الدار راه شي حاجه ماشي طبيعيه. المهم وافقت. ديك الليله دازت على خير. رغدت ليه فقت في الصباح فطرت انا وعبد المجيد وهو يقول لي عاود لي يا صاحبي كلشي اي حاجه تتعلق بداكشي اللي طرا لك. المهم عاودت ليه على ديك الجثه الملعونه. هو بقى غير مصدوم وبقى غير زعما باغي يستوعب هادشي اللي تنقول ليه. قال لي هاد المده من الاحسن تبقى عندي في الدار. المهم داك النهار داز بخير. مشيت نعس في نص الليل فقت، ولكن هاد المره ما فقتش على الالم ديال ظهري. فقت وانا ما قادش نتنفس وقلبي كيضرب بالجهد بحال مكتفني شي واحد. ما قادرش نتحرك وعينيا ما قادش نحلهم وكون غير ما حليتهمش.
بديت تنحاول نحل عينيا وانا نشوف قدامي واحد الكلب كحل وعينيه مركزين في عينيا. شويه بدا تينبح بحال كيتعذب، وانا براسي ما فهمتش علاش كيدير هكاك. شويه بدا الجلد ديالو كيتقطع وكيخرج فيه الدم كحل. بشويه بشويه بديت نتحرك نضم بلاصتي باش نهرب، وانا نشوف الدم مرشوش في الحيط. خرجت تنجري بالزربه وكنعيط عبد المجيد عبد المجيد. لقيتو واقف في الصالون ومرفوع. بديت تنقول ليه بلي بيتي كاين فيه واحد الكلب كحل والحيط عامر بالدم، اش ندير؟ ولكن والو، بحال كندوي مع الحيط. شويه هو ينطق قال لي انت سبب هذا المشكل. من بعد بدا يشوف في السقف. انا كنقول يا ربي يا الله الله يا ربي. حتى السيد دخلتو معايا في هاد المشاكل ديالي، صرفقتو باش يخرج من الحاله، ولكن والو. بدا تيتمشى وكيقول هاد المرا ملعونه ملعونه. انا بقيت مسمر في بلاصتي وهو غادي جهه الكوزينه. نمشي نتبعو لا يدير شي حاجه في راسو، لقيتو شاعل العافيه في يديه. انا بقيت غير مخلوع ومصدوم، ولكن داك المنظر وهو كان عاجبو الحال. شويه وهي طفى العافيه، هو يخرج من الكوزينه مشى لبيت الناس بحال ما واقع والو. وانا غير تابعو، وهي تبان ليا ديك المرا الملعونه واقفه قدامي. انا صافي تماك فشلوا ليا رجليا. صاحبي عبد المجيد طايح على الارض وكيخرج منه الدم كحل. انا بديت تنغوت وتنقول لها عافاك ما تقتلينيش. شويه بدات تتبعد من حدايا وهي دير فيا واحد الشوفه معنيته، انا غنرجع ليك. شويه غبرات وصاحبي عبد المجيد رجع كيف ما كان. من تماك ما عمرني ما دويت مع حد وما عاودت حتى واحد على هادشي اللي طرا ليا. كنتسنى ديك الجثه تجي تقتلني شي نهار. حتى جيتي دابا نتايا، انا كان عليا كاع ما نعاود لك، وما كانش عليك انت اساسا تسول في هذا الموضوع. انا نظم بلاصتي بالخلع. قلت ليه ملي هادشي كامل واقع ليك علاش ما خرجتيش من هاد الدار؟ هو يقول لي كل مره كنبغي نخرج منها كيوقعوا لي شي حوايج غراب، يعني ما بغاتش تخليني نخرج من الدار. شويه بدا تيبكي وقال لي انا صافي مشيت فيها، غادي نبقى في هاد الدار حتى تقتلني، وانت من الاحسن تنسى هادشي وما تبقاش تسول عليها. وانا نجاوبو قلت ليه واش بغيتيني نتسنى حتى تقتل ليا الوالده وخويا كيما قتلت ليا الوالد واختي؟ انا ماشي خواف بحالك. قال لي ايوا سير اسيدي، الا ما كنتيش خواف كمل في هذا الطريق وشوف فين غتوصل. سير كمل داكشي اللي ما قادش انا نديرو. ونزيدك هي من القريه الفلانيه، سير سول عليها وتماك ممكن تلقى شي معلومات اللي يعاونوك في هادشي.